المهم الاخوان، كما كتشوفوا جا الرميلي خسرني الفيديو، ما كملتش معكم الفيديو بديك السروال هذاك، ولكن ماشي مشكل، حنا نكملو معكم. ديما هاد الرجل هذا كتحميه نعم سيدي، وكتدخل بهذا، فهمتي؟ وهو هذا الشمل اللي معطوب شويه، ولكن ماشي مشكل، باقي له غير شي ايامات ويصحاح، فهمتي؟ معطوب بالعين ديال البشر وكذا، شي وشوية ديال الميكروب شويه، وبدا كيحيد وغادي يرجع ان شاء الله. دابا غادي يخدموا معكم برجل واحد، هو هو. لكن الدراري الحركات بالرجوله. انا عندي اول حاجة اللي مهم فيها بالدافع على راسك، اول حاجة خص يكون عندك الخفة والسرعة والدقه. ملي نعطي البنادم الدقة، هو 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 هو، كما خفه والسرعه، فهمتي؟ كاينين شي وحدين عنصريين اخايا، كيبغي يبين عليك الصحة ديالو، فهمتي؟ كاين بنادم، فهمتي، نقول بطال وكذا وهيدا، 1.70 متر، كيقول لك صافي انا هو اللي حاكمها. او ملي تجي معاه الصح، ملي تجي معاه المعقول، تحيد له ديك، تجي معاه الحركات غير القانون ديال الحركات، بحال الشغل ديال الرياضة، يعني عندك الحق تضرب غير بالقانون، ماشي ديك الضربات عشوائيين ولا، فهمتي؟ تجي معاه ال combat، يعني مثلا ممنوع الضرب لهنا ولا كذا، كيمنعك من شي بلايص ما تضربش ليهم، بنادم يبقى كيتفافا. اما الضربة ديال الزنقة كلشي كيعرفها، غادي تشبرا صحيحه مرحبا، وغتشير على بنادم اما راسي صافي من الاخر، غضربوا الباب د الراس، الله يخليك جمع عليا الزبل. الضربة ديال الجباله وديال، فهمتي، خليني ما خرج مدينة وكذا، شي كيجبد عليك واحد المويس كذا، شي حيد ولا حشي فيك، انت هذاك المصاري ديالك جباله، ما كاينش داك الشيء، غيشبر البالا غيضرب يماك غيسيبك من الاخر، اللي جانا في يدو بالا البرويطه شي حجره غيشير عليك صافي، الله يخلف شي هراوه شنو ما جا قدامو غيضرب به. كاين شي ينير الحيحه هو يجمع ليه زبالة ديال البشر معاه، لا صافا طبال جمع الزبل من الاخر صافي يا خويا، طق طق كيسمع غير الغلط، تطريعه وحده ميزش، تطريعه وحده كيعمل له با جمع ليا الزبل. هو.